عالسلامة الناس كل، سامحوني على المسلسل اللي قاعد يتواصل ويتواصل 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 اكثر من مسلسل المنفوخ. انا je dis bien منفوخ خاطر ما حبش يتفش السيد هذايا، ما حبش يسيبني. يا ودي سيبني، يا ولدي سيبني، انا قدمت استقالتي، سيبني. ما حبيتش تقبل استقالتي، تبعتك امور قانونيه وكهو. هم عاملين لنا في البند، انت كي تقدم استقالتك لازمك 100 مليون. يا ودي منين تجيبها 100 مليون؟ انا je travaille pas، je travaille pas، je travaille pas، je ferme pas ma gueule. مانيش مسكروا فمي، لانه اليوم انت تحب تبدل الراي العام، ما تنجمش تبدل comme quoi انا جيتك وحبيت نلحلح وكذا ونحب نرجع وباش تلقاوني في امور جديه. يا خويا، باش تلقاوني في امور جديه وباش تلقاوني في مع علاء وباش تلقاوني في فكره سامي وباش نسيق قناه الحوار. نجيك انا ما زلت نخدم معاك؟ ها انا ما عادش نخدم معاك، انا ساقي ما عادش تدخل قناه الحوار التونسي. انا اعطيتك حسب عدل منفذ 48 ساعه باش تجاوبني. اذا كان ما جاوبتنيش راني انا خارج الخدمه. برسمكم الناس الكل، حمله كامله، #سيبوني سيبوني سيبوا فيصل، #سيبوا فيصل. برسمكم الناس الكل، #سيبوا فيصل. وكان تحب انت نعطيك 100 مليون، والله لما نجيبهم لك وما عادش خادمه معاك. 100 مليون هاتو نلمدهم بالفرنك بالفرنك، بالدينار بالدينار، الناس الكل نجيبوهم لك في براوت، فهمتني؟ ونعطوهم لك هكاكا في براوت بال100%، 100 مليون. اما تعرف اللي راني راجل ومانيش متاع الشيء هذايا، وانا راسي عالي وبخشمي ومانيش متاع نتبع فيكم امور قانونيه. اما انت يا ساذج يا ساذج يا منفوخ.